بعت لأحمد بس معلق، مش عم بقدر. Okay. ما عجبتني لا القهوة ولا الأرجيلة. Hi. Hi. ليك فايت. Hi داني، مساء الخير. مرحبا فرح. Hi ريان. طب يا جيهان. Hi داني. لا بغض النظر طالع مع ثلاث مزز اكيد بده ينصدم يعني. لا اهلا وسهلا باحلى عرسان. اول شيء داني مبروك. الله يبارك فيك ريان، thank you. ليه ما طب لحظة. فرح كيفك فروحة؟ تمام، وانت شو اخبارك داني؟ والله الحمد لله، بس حبيبي شو هالصدمة الخداسية السداسية الرباعي هاي؟ من صدمة؟ ليش؟ قالت لي فوتي داني، قام فوتك. تمام. Okay. لما شفتك مصدوم، هي لو ما قالت لي فوتك، لانه ثلاث مزز فرد مرة يطلعوا بوشك ما سهلة حبيبي، معك حق. هلا اول شيء مع احترامي لريان وفرح، بس انت احلى مزة بحياتي حبيبي. Wow wow. اهو رومانسية. ريان كيفك، شو الاخبار؟ اول شيء مرحبا، يعطيك العافية. حبيبتي. اهلين، الحمد لله، انت كيفك داني؟ الحمد لله، نورت البث المتواضع. شكرا، كلك ذوق، thank you. من شوي حكيت جيهان وعرفت انه انتم قريتوا فاتحتكم، so مبروك. الله يبارك فيك يا رب، كلك ذوق، ان شاء الله يا رب هيك على عقبالك وهيك نفرح فيكي وتتحقق كل شيء بدك اياه ان شاء الله. بتستاهلي كل خير طبعا. ان شاء الله. انت وفرح. فرح شو انت، شو وضعك؟ عبالنا كلنا. ايه وانا كمان. ايه. جوجو حبيبي، شو هيدي خرق القوانين؟ كل انت قلتي لي بس اطلع بدي احكي شوي مع، ما قلتي لي لك طالعه live، شو في؟ قتلي وحده. لا، ما اول ما طلعت بعثت لي فرح واحمد وريان. Okay طيب ماشي، انا كنت ناطرك يا حبيبي. ما اجى من خاطري. كاينة، thank you حبيبي. انا حطيت ريتينول وطلعت من البيت، بتعرفوا معناته. فرح شو كان رايك بال اعطينا رايك بالفيديو اللي عملناه انا وجيهان. والله حبيته، 10 من 10 الصراحة. Thank you. موفقين. شكرا شكرا فروحه. حلو على اليوتيوب. ها انا بما انه انا اول مرة بصور انا وجيهان مع بعض، فانا الفيديو كثير كان عفوي صراحة، لانه حتى انا وجيهان لما وصلنا انا وياها نسينا كل شيء، كل شيء كنا محضرينه يعني، فعملنا كل شيء عفوي طلع. العفوية هي اللي تجذب الشخص. ايه احلى شيء العفوية. يكون فيديو عفوي احلى. صح. ان شاء الله هيك كمان انتم كمان يوفقكم، ودوما كمان نحن يعني انا مثل ما بحب حدا يتفرج علي من الاشخاص اللي بيحترمونا بيحبونا، انا كمان بحب اني احضر شغلات حلوة كمان، اني ممكن انا في فكرة او اتعلم منها، لان انا ماني كثير يعني انا ماني YouTuber بالنهاية، ما عندي فكرة. جيهان اخبر مني بهذا الموضوع، وانا عم باخذ منها، لانه اول ما طلعنا عم نصور انا وجيهان، ف سلمتني الدف الحديث وانا فتت منطط، انا فتت دغري. فهذا الشيء انا بريحني. كنا ام دبليو عمري انت.